مرحبا. اليوم راح نكفي الدرس اللي أخذناه الأسبوع الماضي. بنذكر شوي بأنه أخذنا نحن الأسبوع الماضي عن ال text box وال text view وال list وال list decoration. كنا عم نحكي عن ال text box إنه كيف نقدر ناخذ القيم منها، شو هي الخواص والإجراءات اللي ممكن تتنفذ بوقتها. أخذنا عن ال text view كيف ممكن نحط نص طويل، كيف كنا فينا نحط نحن tag ات ال HTML، كيف فينا نعمل next previous في حال حبينا نعمل paging للصفحة إذا كانت أكبر من ال form المطلوب. حكينا عن ال list أنواعها المرقمة والمنقطة، حكينا كيف ممكن نتلاعب بالخواص تبعيتها، حكينا كيف كمان ممكن نستدعي ال events تبعولها. اليوم رح نحكي عن ال list. ال list هي ببساطة عبارة عن خلينا نقول تنقال عادة كمان combo box. list ة بتنزل بيكون فيها مجموعة component بيتم انتقاء واحد منها. فمثلا إذا بدنا نعمل مثال add new item وبناخد mobile web form، بنسميه التسمية اللي بدنا إياها، فرضا list test، اللغة Visual Basic أو Visual C Sharp أو اللغة اللي بدنا إياها. طلع لي عمليا form. بهذا ال form بننتقل لل design وبنقول له من toolbar بنقول له list. عفوا، بنقول له selection list، لأن ال list هي عمليا بيعرض لي عناصر ورا بعضهم، بينما إذا كان بدي عنصر واحد اللي يظهر فبنقول له selection list. تمام. فينا ننتقل للعناصر تبعيتها من خلال property builder، بنقول له على ال items وبنقول له ال items اللي نحن بدنا اياهم. فرضا item واحد، ال value تبعيتها I واحد، نقول بدنا عنصر ثاني I اثنين، ال value تبعيتها ممكن ناخذ اي شيء I ثلاثة، ال value تبعيتها I ثلاثة، apply okay. هلا اذا بنعمل run لها، شوف انه طلع لنا selection list. تمام، نختار اي واحد منها. فلو نحن رجعنا للمثال تبعنا وحطينا هون بال form زر command، تمام، go. هلا double click عليه، نلاحظ هون انه فتح لي اياه بصفحة ثانية للكود، لانه اول ما عملنا له add new item كان في خيار هون place code in separate file، يعني هل يا ترى بدك التصميم تبعك ب file وال code تبعك ب file. فبمجرد ما حطينا له okay فبيفتح لي صفحة، بس لما بدي اكتب الكود بينكتب بصفحة ثانية. لو شلت له اياها رح لي الكود ضمن نفس صفحة العرض. هلا هون بقول له انا الشيء اللي بدي اياه. فرضا خلينا نروح نحط form ثاني. تمام، هات form ثاني. بهذا ال form رح احط label مبدئيا. تمام، هذا ال label اسمه label 1، بس انا بدي اكتب له بالجو، بقول له label 1 dot text، حط لي فيه نحن حطينا له selection list، selection list dot selected dot selection dot selection dot text. تمام، وبعدين بنقول له انه ال active form هو ال form الثاني. هلا اذا نشغل البرنامج، خلينا نختار I 3، فعليا طلع لي اياها ضمن ال label. طيب، الشيء اللي اليوم رح ناخذه إضافة لهذا الموضوع، غير إنه بنتعامل مع ال form بهذا الشيء، رح نشتغل بشيء له علاقة بال data binding. إذا برجع للمثال اللي حطيناه هون وحطينا له ضمن ال label، احنا على ال source حطينا text، عفوا. فلو رحنا على ال label حطينا له ال text هون بدل كلمة ال label، حطينا له الشكل التالي. sharp، قلنا له selection list dot selection dot text. قلنا له انه عند ال activate form استدعي لي الإجراء فرضا get selection text. تمام. هلا بنروح بنعرف هذا الإجراء هون. Protected. أو كان فينا نعمل نحن double click على ال form. نشيل أول شي ال on activate form. Event. Double click على ال form. شكله ما مستجاب لل double click. على ال source نرجع هلا لهون، عفوا، بنقول له form 2 dot data bind. نشيل الكود من الأول أو بنحطه ضمن comments. يعني فعليا الزر بس بيعمل activate للثاني. خلينا نعمل run ونشوف شو اللي بيصير. ال data bind. Okay، هذيك event هي الاجراء. هذا لو قلنا له نحن L2 طلع لي L2. طيب الفكرة وين؟ الفكرة بانه هون انا ما اسندت له اسناد مباشر، قلت له بال label حط لي فيه القيمة اللي انا بدي اياها. يعني اذا برجع لهون للنص، لاحظ انه بس لما كبس على ال on click بال command راح استدعى اجرائية ال command 1 click. فلما يرجع لهون على ال command 1 click عم يعمل activate بس لل form 2. طيب عمل activate لل form 2، بنرجع للصفحة هون، form 2 فيها ال label ومحطوط فيه كود برمجي. هلا هذا عمليا ما بياخده كنص، انما بياخده ككود برمجي، ما بيتم تنفيذه غير لما يصير استدعاء لل data bind لل form 2. يعني بمعنى ثاني لما ال form 2 يعمل dot data bind، تمام، فبيتم تنفيذ هذا الكود البرمجي لكل ال component ضمن ال form 2. لو انا عم بعمل ال label بس dot bind، فبس لما ينعمل bind لل label 2 فكل شيء يرتبط فيه بيتم تنفيذه من كود برمجي. هلا طول ما انا عم بعمل ال form 2 dot bind، فكل ال component اللي فيها تعليمات برمجيه مثل هذا النمط، بنلاحظ كيف مكتوبين ضمن الأكبر بالمية والأصغر بالمية، فكل الكود البرمجي لهذا ال component بيتنفذ. هلا لو في component ثاني كمان، يعني خلينا نقول نحن في عندنا label ثاني، فرضا label 2 اسمه، okay، وقلت له انا هون ال text فرضا زائد okay. فهلا اثناء التنفيذ لاحظ انه كل شيء يتبع لل form 2 رح يتم تنفيذه بهذا الشكل. بقول له L3 go، طلع لي L3 للل label الاول و L3 plus high للل label الثاني. فهلا هدول عمليا امتى تم استدعائهم؟ بس لما صار في اجرائية ال bind هون، تمام. خلينا نشيلها ونشوف شو رح يصير معنا. رح اقول له انا هلا L3 او L2، قل له go. لاحظ انه ما طلع لي شيء، السبب بانه هذا الكود البرمجي بالنسبة له ما شافه اثناء التنفيذ. السبب بهذا الشيء انه هذا الكود البرمجي لازم يتنفذ فقط عند استدعاء ال data bind. فلما انا كبست على ال command 1 click وبعدين رحت على الاجرائية هي نفذت انه form 2 يتم تفعيله، فبال form 2 عمليا استدعى الاجرائية ال on load والى اخره. لما اجى على ال data bind لقى انه عند ال activation عم نقول له نحن get select text، فراح على get select text ما لقى فيها مثلا ال bind اللي اجر استدعاء لاجرائية ال bind، وبالتالي كل الكود البرمجي مكتوب بهيدا النمط تابع لل control اللي عندنا ما بيتم استدعائه. بمجرد ما انا اشيل عن هذا ال comment، يعني عم اقول له استدعي لي data bind، يعني بمعنى ثاني كل التعليمات البرمجية اعملها تنفيذ، فبنفذهم وبالتالي بيقدر يظهر عندي الكود اللي انا بدي اياه، الناتج اللي انا بدي اياه. go، okay. طيب ناخذ المثال اللي هن حاطينه، نحن هون حطيناه بكود منفصل، هن حاطينه بكود تابع للاجرائيه. فاذا ناخذ selection list وبنشوف هون شو في عندنا بالمثال. بالمثال حاطين form ين، بال form الاول عم نقول له دخل لي اسم الشركة، وبالثاني عم نقول له اختار المعهد او الاختصاص. بمجرد ما يكبس على الجو بيروح ينفذ الاجرائية اللي هي on go command on click. لاحظوا انه هون الكود جاي مع نفس واجهة العرض، فعم نقول له هون باجراء بال command انه عند ال click استدعي هي الاجراء. بنلاحظ نحن شو معرفين مع selection list فيها ثلاثة item، تمام. بنلاحظ الخيار selected true. هلا اذا بنرجع لهون، اول خيار عندي communication، energy، finance، ثالث خيار، واللي محطوط عندي انا بالبداية هو finance، السبب اني حاطط انا selected true finance. فلو برجع انا لهون وبقول له شيل لي selected true، فبياخذ عادة اول عنصر موجود اللي هو communication بحالتنا هي، تمام. نرجع بنرجعه. هلا عندي انا label، text box، label، label، okay. هلا بس ما يستدعي اذا يضغط على الزر بيستدعي هي الاجرائيه. شو عم نقول له؟ انه فعل لي ال form الثاني وحط لي بال bound company label text، النص اللي انت حاطه ضمن ال company dot text. لاحظوا وين ال company dot text؟ هي ال company dot text هو عبارة عن text box، تمام؟ هذا هو، هذا هو ال company، فهو عبارة عن text box، تمام؟ وعم نقول له هذا ال company dot text، اعطيني النص اللي كتبه ضمن ال company وحط لي اياه بال bound company label. Bound company label هو ثاني label عندنا اياه هون. هلا في عندنا ال label اللي بعده اللي هو bound industry label، محطوط فيه كود برمجي، محطوط فيه اول شيء نص هو كلمة industry نقطتين، بعدين حاطط فيه انا هذا النص. هذا النص عمليا امتى بيتم تفعيله؟ بس لما يتم استدعاء ال data bind لل form هذا كامل. فال data bind عمليا امتى عم يتم استدعائها؟ عند ال activate لل form الثاني. مستدعي اجرائيه اسمها second form on activate، هي هي، وبهي الاجرائيه عم نعمل نحن ال data bind. خلينا نجرب اول شيء نشغل بنشوف شو رح يصير معنا. رح نحط هون الشركة A B C، رح ننقي energy ونقول له go. طلع لي انه النص حط لي اياه ضمن ال ABC و industry، هي الكلمة اللي لقيناها، وهذا الكود اللي جاب لي اياه نفذه وطلع لي كلمة energy. هلا لو شلت انا كلمة ال data bind من هون، يعني ال form الثاني لا تعمل له data bind، وجيت شغلته مرة ثانية، رح يسند النص فقط للل label الموجود اللي هو هون بحالتنا رح نقول له ABC، ورح ننقي مرة ثانية energy ونقول له go. نقى لي بس ال ABC، بس هون ما طلع لي ال energy. طيب طبعا ما ننسى انه في عنا طريقة ثانية كمان لنعمل نفس المثال، بانه ناخذ هذا النص من هون وبنقول له انه ضمن selection ضمن ال form 2 او شو كان اسم ال label، bound industry label، dot text. كان فينا نقول له هيك، وعند ال activate نشيل ال second data bind، تمام. بنشيل كمان هون ال industry، نضيفها ك string تابع لل industry selection، ومنشغل. فبيطلع معي بنفس الطريقة. معناتها كان فينا نعملها بعدة طرق، صار فينا ناخذها مباشرة، صار فينا ناخذها من خلال ال data bind. سبب ال data bind انه انا ممكن يكون عندي اتصال بال database، يكون في عندي قيم مو مباشرة فيني اخذها، يعني ممكن اخذ ال communication فرضا ال industry type وفتش عليه ضمن جدول وطلع نتائج ثانية وهي اللي طلعها. فال data bind كثير بتفيدني بهي الحالة. طيب بنكمل وبنشوف هلا بس بعض خاصية أساسية لل selection list اسمها selected type. هلا هون محطوطة هي drop down، يعني drop down مثل ما هلا نحن شايفينها. في عندنا ال list box بهذا الشكل، نشوف هلا الفرق بيناتهم. نختار واحدة منهم طبعا، وما فينا نختار أكثر من وحدة. النمط الثاني غير ال list box في عنا الراديو اللي هي اختيار كمان خيار واحد. في عنا ال multi selection list، هي فينا نختار أكثر من وحدة بالضغط على shift أو control. نلاحظ انه اذا ضغطنا نحن على العنصر فرضا الاول وكبسنا shift، كبسنا shift وكبسنا على ال I 3 فمباشرة بياخذ كل شيء بيناتهم. بينما لو ضغطنا على ال I 1 وبعدين ضغطنا على control اقتبسنا I 3 بياخذ فقط ال I 1 وال I 3. النمط اللي بعده هو ال check box. تمام. okay طيب، اذا هلا بدنا نيجي لهذا المثال ونشوف شو محطوط فيه. فعليا نحن حاطين فيه الشكل التالي، عنا form ين، بال form الاول عنا list، بال form الثاني عنا list. okay، زر ال back شو رح نعمل؟ رح نقول له اعطيني اسم. لاحظوا هون شو محطوط بكل اسم، هو drop down ولا ال list ولا الراديو. هذا المثال حكينا عنه الاسبوع الماضي، شيء مشابه له. هلا رح قبل list، هلا رح نحكي عنه ضمن ال selection list. بمجرد ما انا اضغط على واحد من هيدول، تمام، رح اخذ ال type تبعه وعلى اساسه حطه ك type لل list الثانية وفعل ال form الثاني. يعني بضغط double click على ال back رح نعمل نحن activate لل form الثاني. تمام، وال form الثاني اثناء التحميل، عفوا، ال form الثاني اثناء تحميله لما انا اضغط على ال list، قبل ما يضغط على الجول، بمجرد ما اضغط انا على ال list style، لاحظوا ال list style هو اسم، راح design، اسم ال list. تمام، فال list type بمجرد ما انا اضغط عليها بياخذني على الاجرائيه اللي هي list style on select. كيف بنعرفها؟ بنروح على ال on item command list style on select. معناتها هلا لما نضغط نحن على اي component من ال component، على اي عنصر من العناصر الموجودين ضمن ال list، رح يتم استدعاء هذه الاجرائيه، وهي الاجرائيه رح تاخذ هذا العنصر تعطينا ال type تبعه حسب ال list select type، وبترده كعنصر من النمط list select type بينحط ضمن ال city list. ال city list هو اسم ال list الثانية هي. تمام، وبنعمل activate لهذا ال form، ففعليا هذا ال form رح ينعمل له activate، رح يحمل هذا ال component، رح يطلع على ال select type تبعه، هو by default ماخذ check box، لكن عمليا رح ياخذ العنصر اللي نحن رح ننقيه من هون. فاذا بنشغل الصفحه، لاحظ اذا نضغط على، هلا هو فعليا check box ماخذ drop down، بينقل لي اياه ل drop down، بقول له back، بقول له check box بياخذ ال check box back، radio بياخذ ال radio back. طيب، فعليا معناتها نحن بيتم تنفيذ الاجرائيه حسب الشكل التالي. اول ما انا بضغط عليه لل form الاول، بيستدعي الاجرائيه، بروح بياخذ ال type تبع اللي انا نقيته وبيحوله لل list select type، وبعدين بيحط النمط تبعه ضمن ال form label وبيقول لي activate لل form. هلا فعليا لما ينتقل للصفحه الثانيه فيها زر، هذا الزر بس ما اضغط عليه بيرجع بيرجعني لل form الاول. ننتقل هلا لموضوع ال validation. نتابع هلا مع موضوع ال validation، ورح ناخذ اول نوع منه وبنتابع مع نوع ثاني وبنشوف الباقي كيف ممكن نعطيه. رح ناخذ اول شيء ال compare validator. ال compare validator هو عبارة عن خلينا نقول type من ال validation ممكن يقدم لي المقارنة بين فرضا two controls لمعرفة إذا قيمة أكبر من قيمة أو إلى آخره، بتصير على طرف ال client. يعني بمعنى ثاني لو أنا باخذ compare validator وباخذ له هلا two controls، مثلا text box مع text box ثاني، وباخذ زر command لحتى يفعل لي الصفحة، يعمل مثل post او get لها. بيجي على ال compare validator وبقول له انه اللي انا بدي قارن معه، استنى، فنطلع على الخصائص تبع هذا ال component، بنلاحظ في عنا ال compare control to compare، وهو عمليا النص اللي انا بدي قارن معه. فاذا باخذ له ال control الاول اللي هو text box 1 هذا، وال text box الثاني هو عمليا العنصر اللي بدي احط فيه القيمة اللي بدي اعمل لها validation. فهلا المفروض انه بمجرد ما اضغط على ال command، command باعتبار ما راح تقوم باي فعل غير انها ترجع ترجعني لنفس الصفحة، باعتبار ما حاطيها اكشن. فراح يعمل compare validator مقارنة بين ال text box الثاني، يقارنه مع الاول. كيف هي المقارنة؟ رح تكون من خلال ال operator اللي انا بحدد لي اياه، equal، not equal، greater than، greater than equal، الى اخره. رح ناخذ ال greater than، يعني بمعنى ثاني قارن لي اذا ال text box 2 اكبر من ال text box 1 كانت الامور كلها تمام. اذا ما كان هيك طلع لي رسالة error. رسالة ال error انا فيني احددها من خلال النص اللي فيني اكتبه ضمن ال text، فرضا error in your entry. okay، برن الصفحة. رح دخل له ضمن ال text الأول 12 وضمن الثاني 2. فعليا الاثنين أصغر من ال 12 مضبوط، لكن إذا بدخله أنا 20 بقول له command ثانية، فإذا برننا أنا بحط له مثلا 12 ب 2 بقول له command، عفوا خلينا نكبر القيمة، طلع لي القيمة error in your entry. طيب بنلاحظ هون انه نحن خلينا اول شيء كانت string، خلينا اول شيء نجرب هذا المثال. حطيت له انا ال type تبع الاثنين box هن string ب string، فلو حط له انا 12 ب 2 ظاهريا هي الاثنين اصغر من ال 12، لكن لو كان هذا الشيء من نمط integer، لكن لانه من نمط string فالاثنين بيجي بعد الواحد، بقارن اول محرف مع اول محرف، فبلاحظ انه الاثنين هي الاكبر، وبالتالي text box 2 اكبر من text box 1، وهذا يحقق الشرط. لكن لو خليته واحد فالنص الثاني هذا صفى اكبر من هذا النص، لانه هون عم ياخذهم ك string، فبنقول له كمان بيطلع لي error in your entry. لو برجع انا بحط الصفحة وبعطي لل entry اللي انا عندي اياهم هن من النمط integer، يعني text box 1 و 2 رح يعطوك من النمط integer، وبرجع برننا رح نلاحظ في اختلاف هلا عن المثال اللي قبله، بانه ال 12 مع الاثنين رح يعطينا عليها error. ليه؟ لانه اعتبر هلا الاثنين ك integer وليس ك string، وبقول له command وطلع لي ال error اللي انا بدي اياه. نرجع للمثال اللي حاطينه نحن بالكتاب، ناخذ ال validation، حاطين two form عم نقول له دخلنا قيمة أصغر من 100. عمليا عند هذا ال command رح نشوف نحن شو رح ياخذ. رح ياخذ ال number edit اللي هو ثاني box، أول box عفوا، أول box أو لا عفوا ثاني box، بثاني box number edit بياخده وبقارنه مع مين؟ مع ال original. هذا هو ال original. فبنشوف هون انه ال number edit عفوا عم بيقارنه مع ال original بالعلاقة less than equal، يعني بمعنى ثاني اذا هذا كان اصغر من ال original ف العلاقة صحيحة، والا اعطيني اياها error. فخلينا ناخذ مثال، لنقول 12 رح احط هون وهون رح احط 50، تمام، بقول له submit، طلع لي انه انت مدخل الرقم 12 مزبوط، لكن لو حطيت له 120 وقلت له submit رح يقول لي the number is out of range. نشوف شو اللي عم بيصير. ال submit عمليا بمجرد ما دخلت له، هلا نشوف الكود اللي عم ينكتب جوات الصفحة. بالصفحة عم اقول له انه انا ال valid ال validate هو ال number edit، يعني هذا اللي انا بدي اعمل له validate. to compare هو اللي بدي قارن فيه، اللي هو ال original edit عندنا. شو النمط تبع ال two controls؟ هن النمط integer، العلاقة بيناتهم هن less than، يعني بمعنى ثاني هذا ال number edit less than or equal لل original edit. في حال error message بتطلع لي هاي الرسالة. تمام. هلا بمجرد ما بكفي باقي ال component بنلاحظ انه في عنا ضمن ال command اللي هو الزر اللي انا عندي اياه submit، غير الاجرائيه اللي لازم يتم استدعائها، في عندي شيء اسمه causes validation. يعني بمعنى ثاني هذا ال command بمجرد ما ينضغط لازم نعمل causes validation له. فبيستدعي الاجرائيه، وضمن الاجرائيه بنقول له ال page dot is valid، يعني بمعنى ثاني كل ال component اللي نحن عاملين لها validation شوف لي اياها ضمن هالصفحه وتاكد من انها هي valid. في حال كانت صحيحه يعني كل امورها valid، في حال هي الصفحة لما عم ترجع او هذا ال form حتى تحديدا عم يرجع ينعمل له loading من اول وجديد وانعمل validation لكل العناصر اللي ضمنه، بجوز يكون انا عندي اكثر من validate واحد، يعني اكثر من عنصر valid، بمعنى ثاني عندي two text box عم ساوي لهم valid، text box اخر عم بعمل له valid. فتاكد من انه كل ال component اللي عندك لهم هن valid. فاذا كانت الصفحة ككل فيها is valid بتعمل لي activation لل form الثاني وبتطلع لي الرسالة النصيه التالية. فنرجع بس بنأكد على العمليات الأساسية، ال control to validate وال control to compare، أنا اللي بدي قارن بيناتهم، ال type تبع كل واحد منهم، ال operator العلاقة بيناتهم، وال error message اللي هي الرسالة اللي أنا بدي أظهر لهم إياها. طيب بنكفي هلا بأنواع ال validator الموجودين. رح ناخذ أول شيء ال validator required field، هي بمعنى انه هذا ال field اللي انا هلا رح نقية هو ضروري انه يتعبى. تمام. فهلا اذا باخذ text box وزر وبيجي بقول له لل required validator انه انا ال field اللي انا بدي اياه اعمل validator عليه، يعني بمعنى ثاني يكون له checking اذا كانت في له قيمة ولا لا. لساته ما لقطها. هلا لقطها. okay. اول شيء هون بحط له الرسالة error واحد فرضا. هون بقول له شو العنصر اللي انا بدي اعمل له validator، text box. هلا برنن، فبلاحظ اذا هلا بضغط الزر بدون ما اعطيه ولا قيمة طلع لي error، بس اذا بعطيه قيمة معينة كمان معناتها تعبت. طيب ناخذ نوع ثاني من ال validator اللي هو ال range validator. ال range validator راح نحط له الرسالة اللي بدها تطلع هي range فرضا error. هي بتعمل لي عمليا فحص إذا كانت القيمة اللي أنا بدي إياها بين مجال معين، بين maximum value وال minimum value. خلينا ناخذ ال maximum value 10، ال minimum value 1، ال type تبعه هو integer، بقول له run. User input، ما حددنا له لمين انه input اللي بده ياخده. بدنا ال control validator ال validate لل text box 1. هلا بقول له run. بنلاحظ انه اذا انا بحط له المجال بالقيمة 4 بين 1 وال10 فنظامية، اذا بقول له 40 فبيطلع لي range error. اذا بقول له برجع للواحد شغالة، اذا بقول له ناقص 1 ثاني error. هلا النوع الثالث اللي هو طبعا بنلاحظ انه حتى ال validator الاول بضله شغال، يعني بمعنى ثاني اذا انا هلا بقول له هيك تطلع لي ال error 1 لانه لساتها القيمة مو موجودة. هلا ناخذ العنصر قبل الاخير من ال validator اللي رح نشوفها اللي هو ال custom validator. هو عمليا validator بس انا بحدد له شو الاجراء اللي انا بدي اياه. بنطلع ال properties اللي فيهم ونحط هون الرسالة اللي بدنا اياها، فرضا custom. Error، وهون بحط له ال control to validate text box. تمام، وب double click عليها رح تطلع لي شو هي الاجرائيه اللي انا بدي او بالاحرى الاجرائيه اللي رح يتم استدعائها عند ما يصير validator له. معناتها هي الإجرائية هي اللي يتم استدعائها عندما بدي أعمل validate لل component نحن عنا إياه. فإذا بنيجي هلا على ال design وبنشوف بالنسبة لهذا ال component، فبنلاحظ عندنا ال custom validate، في عندنا on service validate بحتل فيها اسم الإجرائية اللي راح يستدعيها بمجرد ما بده يعمل validate لهذا ال component، هي رسالة ال error، وهذا ال control اللي رح نعمل له validate اللي هو text box 1. هلا بهي الإجرائية شو رح نعمل؟ رح نقول له نحن رح نقول له مثلا integer dot parse ل text box 1 dot text. فرح نقول له if number plus 100 equal ل فرضا 130. بهيك حالة أنا لازم أدخله القيمة 30، فحط لي بال args dot is valid حط لي إياها true، else حط لي إياها false. okay، هلا إذا برنا في error، عفوا يساوي أول شيء بدنا نحط هي يساوي 2 تسكر على ال number plus 100. هلا F5. هلا إذا بحط له 1 وبقول له comment طلع لي custom error. هلا لازم نحط له 30. هلا لما احط له انا 30 شل ال custom error، طلع لي ال range error، طلع في مشكلة بال range. فانا عمليا فيني زيد هذا، خلينا مثلا نقول 101 انا بدي اياه. بهيك حالة بنفض من كل ال checking الموجودين عندي. فهلا اذا بحط له انا 1 بقول له comment بنلاحظ انه قبله. طيب اذا بنرجع هلا ناخذ العنصر الاخير من ال validation اللي احنا عنا اياه، رح ناخذ ال validation summary اللي هي بتعطيني ملخص لكل كل ال errors اللي طلعوا لي من form معين. فانا هون ما بدي بحدد له هو text box ولا انه control، انا بدي احدد له هون انه form اللي عندي اياه. فبحط لي form to validate، بقول له انا بدي ال form 1. تمام. فكل الاخطاء اللي ممكن تطلع لي هون راح يعمل لي اياها بشكل لستة ضمن هال validation. فاذا هلا انا برنن بعطيه القيمة 1، القيمة 1 عمليا ما في اي error بيعطيني عليها اي مشكلة، فبقول له comment ما في اي مشكلة بالموضوع. بس اذا بقول له 1000 فانا في عندي تجاوزت ال maximum، تجاوزت المجموع اللي انا عندي اياه، فطلع لي ال range error وال custom error. بال validation لاحظوا انه طلع لي ال error ال two errors اللي انا عندي اياهم. فبمعنى اخر لو انا بيجي لهون لا في كمان كان نحط له بال header text فرضا errors، بتطلع لك الليسته هلا كعنوان للليسته. فبطلع لي اياها بهذا الشكل. هيك هلا بنكون خلصنا كل انواع ال validation الموجودين عنا. رح نشوف مثال بيجمع كل هالامور. رح ناخذ المثال التالي، فيه two forms text box. بال text box هذا عاملين له ثلاثة validation. الاول هو custom validation، تمام، بيتم استدعاء اجرائيه، هي الاجرائيه server validate، تمام. هي الاجرائيه بتاخذ رقم integer. اول شيء بتعمل parsing لل value اللي نحن جاي اللي موجودة ضمن ال text box، بتحولها ل number. في حال طلع اي error فيها، يعني كان string، بنحط انه في error عنا اياه. اذا كانت تقبل القسمة على اثنين فبنحط انه هي true، والا لا تقبل القسمة على اثنين بنحطها false. طبعا القيمة بنجيبها من ال args اللي هي server validate events arguments، اللي هي ناتجة عن انه عم نقول له نحن هال ال value تبع ال validation نحن بدنا اياها انها هي text box. فعن طريق هذا ال text box بينقل ال value تبعيته لل validation component، وال validator هو اللي بيستدعي هي الاجرائيه، فبيمررها ضمن ال arguments تبعوله، نحصل عليها بهذا الشكل. فبيتم تشيك انه هي قابله انه تكون number وقابله للقسمه على اثنين. بنرجع لل design، بناخذ ال event الثاني. ال event الثاني هو range validator، بياخذ قيمتين بين 1 وال50، وال type تبعه هو integer، فاذا كانت غير هذا المجال بيعطيني error. الثالث هو اللي بيتاكد من ال field validator، اللي هو بيتاكد من انه required هذا ال field، تمام. بكبس زر ال submit عمليا نحن بنفعل ال form الثاني، وبيتم استدعاء كل ال validator اللي نحن حكينا عنهم، بفعل ال form الثاني. بال form الثاني بقى شو بيعمل لي؟ بيعمل لي ليستا بكل ال errors الموجودين عندي في حال كانوا موجودين. فخلينا نكتب مثلا مثال وناخذ الرقم 2، هذا عمليا يقبل القسمة على 2. ال field mandatory، يعني اجباري ندخل له قيمة، وبين 1 وال50، فما راح يطلع لي اي error. طلع لي your input is valid if no error is shown below. هلا اذا برجع للصفحه وبكبس له فرضا 200، فانا تجاوزت واحد من ال errors اللي عندي اياهم، فطلع لي انه ال error تبعك هو انه ال input خارج المجال. ارجع، فاذا بشيل هلا القيم بيكونوا ثلاثة تقريبا طاروا في بال field number، تمام. اذا بعطيه قيمة 300 او 33، 333، طلع لي انه في عندك error ين. طبعا هذا الموضوع بيسهل لي كثير عمليات الفحص الممكن تنعمل على الصفحة من قبل ال client. يعني بمعنى ثاني ال client بيكون عنده الصفحة هي، هي الصفحة بيكون عليه مجموعة checking بتسهل بناء الصفحة، بحيث انه اعرف انا شو ال mandatory ال range ات اللي ممكن يدخل لي اياهم في حال كانت تدخل بالموضوع. اذا كان انا عندي custom validator، انا في عندي اجرائية معينة بدي اطبق لها، فرضا نقول كلمة السر لازم تكون strong او اكبر، يعني لازم تكون كثير قوية او قوية او اكثر من قوية، ضعيفة مو مقبولة، فلا اقدر احددها، انا لازم احط لها custom validator بحيث اني انا بدخل كلمة السر اللي انا بدي اياها وببعث له اياها لهذا ال server، فبتاكد ال server انه بيطبق عليها خوارزمية معينة بكون معرفها ضمن الاجرائية اللي انا بستدعيها بوقت ال custom validator، بتاكد من انه هل هي الكلمة قوية ام ضعيفة، وعلى اساسها برد له النتيجة. بعض ال validate الاخرى اللي هي السمري ممكن لخص له انا باخر الصفحة وببدايتها شو هن ال errors، مثل مثلا عم نعبي form معين ففيه مثلا شي 20 text box او component مختلفين فرضا، فانا بدي اطبق عليهم مجموعة من القواعد، فممكن اعمل له لستة بال errors اللي بيطلعوا مباشرة دفعه واحدة، بطلع له اياهم لحتى هو يعرف الاخطاء اللي هو ارتكبها خلال هي الصفحة، بيقدر يرجع يصححها. بهيك نحن بنكون خلصنا ال chapter خامس، اخذناه على عفوا 4 و5 بنكون خلصناهم. الاسبوع الجاي على خير رح نبلش ب ال Ado Polymer، رح نحكي عنه بشكل مفصل. بالسابع data binding بشكل اكثر تفصيلا من اللي هلا شفناه، في كثير لها قواعد بناخذهم بالاسبوع الجاي والاسبوع اللي بعدهم. يعطيكم العافية.